شو اليوم الميت؟ ايش دعوه ما في حد؟ معقولة؟ لو اسئلة برمضان متفطرين صدق ما لهم خلق. زين كذي يعني لازم ننزف، كل ساعة ننزف؟ والله بلشنا. السلام عليكم. شنو اكثر اكله مشتاق لها بسفرة رمضان او تحبها وايد؟ هاي مو اكل، هاي كازو قاعد اطقطق، مالنا قاعد افتر هنا طق كازو وكمل، بس راح يشوفنا فشله. الشوربة والتشريب. الله، والحلو؟ الحلو القيمات. زين، شلون على السفرة؟ كنت تبي تشرح انت. تشريبه مع بصل. الله. ورنه. تحب البصل؟ كلش. فاهمني يا حبيبي. حبيبي، يعطيك العافيه، قواك الله، شكرا. احلى شيء البصل. شنو احلى من البصل؟ في شيء احلى من البصل؟ ما في. يلا. تشريبه. معقولة كلكم تشريبه؟ انزين، بالحلو، قطايف، قيمات، كنافه؟ والله حلو مو صعب وايد، بس صب القفشه. الله، ذوقه رفيع. حبيبي، يعطيك العافية حبيبي، شكرا. شنو الاكلة اللي تفضلها برمضان او مشتاق لها، تشوفها شي على السفرة وتحبها؟ بشاميل، مكرونه بشاميل، الله. والله هو التشريب يقل في الايام العاديه، بس برمضان يكون ركيزة اساسية في وجبة رمضان. والحلو؟ الحلو انا بالنسبة لي القيمات، ما اقاومها. يعني القيمات واكثر الحلويات اللي مشتاق لها برمضان والتشريب. بالضبط، اي، ومحلبي طبعا ما يحتاج. شهوت شيء على رمضان. شهوتنا. انا بعد. حبيبي حبيبي، قواك الله قواك الله. انا يعت في قيمات هني. يلا، تبي اغششك؟ اغششه. اذا قلت لي لما تشوف شيء ودك على طول تطب، اكثر اكله انت مشتاق لها؟ تشريب. الله، اكثر حلو؟ القيمات. شنو تحب رمضان؟ تشريبه. شنو تبي تاكل برمضان؟ تشريبه. شنو اكثر اكله تحبها برمضان؟ تشريبه. مستحيل ما في الا تشريبه، صح ولا لا؟ شنو تحب تاكل برمضان؟ اكثر اكله مشتاق لها برمضان؟ تشريب. بعد تشريب. سمبوسة كذي. سمبوسه. يعني اكثر اكله مشتاق لها برمضان تشريب، بعد مرة؟ سمبوسة جبن، وعندك شو اسمه، نفس شو اسمه، نسيتها، خليه اذا تعرفها. الله، زين، الحلويات؟ حلويات كيكة بسكوت او شو اسمه انه. انا يعني يعطيك العافية قواك الله، بس ما عرفنا الحلويات للحين. حبيبي، شكرا شكرا. حي من عكس اتجاه الريح وجابك، بس قال لي انا بكم وش. الجريش. الجريش، زين. الهريس. الهريس. اي، بس. جميل، الكل قال لي تشريبه. احلى احلى جواب الحين. حبيبي عمي، يعطيك العافيه، شكرا. تشريبه. ها؟ تشريبه. اغلبهم جاوبوا تشريب. واحد ما شاء الله صغير كسن ما يخالف، بس احنا ما تصلح هذه، اسهل، حط عليها. بعدك شباب عمي، بعدك شباب. حبيبي حبيبي. يقول بركة فيه. السلام عليكم. تطلعون شباب؟ اليوم قاعد يصير لي شي فدريت انه لا. انت مشتاق لها من الحين، بس لما تشوف رمضان ما تتحمل. سمبوسة. اكله اكله سمبوسة؟ زين، من الحلو؟ من حلو ما ادري، شيء حلو sweet اكله. مثلا؟ ما ادري، بس هم يسوون شيء بالبيت. يعني انت مو مشتاق حق شيء معين، بس كل اكل رمضان. اي. حتى انا نفس الشيء والله، كل شيء كل شيء اكل. حبيبي، نمشي ناكل كيك.